بما ان النهارده اخر يوم في الفرهدة وبكرة رمضان، قررت اخدكم في رحلة وازور اعظم الاماكن الاثرية والتاريخية اللي تم بنائها في العصور الوسطى. مكان تم افتتاحه رسميا سنة 1183 هجرية، مكان شهد قرارات واحداث تاريخية غيرت وجه مصر، ويمكن كمان غيرت وجه الخريطة العربية كلها. مكان يسمى بقلعة الجبل، وده لأنه طبعا على جبل المقطم، مكان دايما بنشوفه على العملة المصرية، وده لأنه أفخم القلاع الحربية. مكان انتهى فيه عصر المماليك بمذبحة. أنا عن نفسي بحس فيه بالراحة النفسية، لأنك من خلال المكان ده ممكن تشوف مصر القديمة كلها. فأهلا بكم في قلعة صلاح الدين الأيوبي. نظام السيوف ومنها المستقيم مقوس العصر الإسلامي.